شيء عالي. مبقاش عندي اختيار تاني يا نازلي. مبقاش ينفع اقعد هنا خلاص. انت شايف كده؟ نازلي احنا مش في فيلم سيما. ولا انا الشاطر حسن ولا انت ست الحسن والجمال اللي هاجي لها بالحصان الابيض اخدها واطير بيها. عمري ما هعرف اطلع لك البرج العالي اللي انت عايشه فيه مع اهلك. ولا عمري هنسى اللي حصل لاختي. عارفه يا رازي لو كنا اتقابلنا في ظروف تانية والله العظيم ما كنت هسيبك. ما تمشيش يا علي. عشان خاطري ما تسيبنيش. أنا فكرت أمشي من غير ما أشوفك علشان عارف إن ده هيحصل. بس برضه ما قدرتش أمشي من غير ما قلتها. ما تمشيش يا علي. ما تسيبنيش. نزلي عشان خاطري ما تصعبيهاش عليا. بحبك يا